السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم غادي نتكلم لكم على واحد جوج أفعال مهمين بزاف، ولكن نبداو بالفعل الأول في اللغة الفرنسية. بطبيعة الحال الحصة اللي دازت كنا تعلمنا الضمائر. في هذه الحصة نتعلموا فعل être، le verbe être. Donc فعل كنقولوا le verbe، pardon، le verbe être. اللي هو كيتسمى فعل الكينونة. فعل الكينونة هاد le verbe être نتعلمو نصرفوه لان مهم بزاف في التحدث باللغة الفرنسية. غادي نحاولوا نجيبوا واحد جدول على هذا الشكل. Donc في le verbe être تنقول كي كنا قلنا الحصة اللي دازت فاش تعلمنا الضمائر، قلنا الضمائر كنصرفوهم مع الافعال. هذا فعل، donc خصني نصرف معاه دوك الضمائر اللي كنا شفنا نصرف معاه. Donc je، كنا شفنا je، donc تنقولو je suis، tu es، il est، elle est، nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. Donc هذا كيتسمى le verbe être. فاش le verbe être في le présent. شنو المعنى ديال هاد le verbe être في le présent؟ خصنا نعرفو شنو المعنى. كنقولو انا اكون، انت او انتي. تنقولو انت تكون او انت تكونين، هو يكون، هي تكون، نحن نكون، أنتم تكونون، هم يكونون، هن يكون. Donc هذا ما يسمى ب le verbe être في le présent. نتمنى انكم تدربوا عليه نطقا حفظا وكتابة. نعاودوه: je suis، tu es، il est، elle est، nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. استنوني في الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.